لازم يودينا الرياض يا جماعة. بس ابى اشاوركم في موضوع. تبوني اروح على اللكزس 430 ولا على الجيب؟ ما معي ابو حشر، ما ابو حشر غاسل يدي مني. جيبي لا، ما اروح غير قريب هنا، وجيبي لا، وانت سياراتك 200 وانا اتعب ما اقدر اسوق. ينقنق علي ماني فاضي. اعطوني انتم العلم، بت والعلم. رح بالجيب احسن. 430 ممشى 7 ساعات، في 430 ساعتين. الله يدخيلك. 430 روح كداد. لا والله روح على الجيب، روح على الجيب اللكزس، روح على 430 افضل ولها نظرة، افخم كل الرياض جيوب الكازز. 430 تبيعها. روح ماشي 430 عليك وعلى الصغيرة. 430 لا الجيب خلي للنهار الكبير. الله يكتب اللي فيها الخير يا رب. فين اشغلناك عن دراستك؟ حتى الجمعة تذاكر ما شاء الله عليك. والله مالك عن البوابة هذه، حتى لو توظف تراك تتفكها وتصك. يظل تاخذ اجازة عشان تصك البوابة هذه. سلامات يا ابو، انت تقوم من الظهر عشان تبى شيء يا قلبي؟ ها تعال حبني يا اخوي الصغير. يا زين انت بيخلك رجال اخوي، اهلي رجال البيت. ابشر. okay؟ ابشر. الفلوس موجودة وانت انتبه. اذا رحت وصوك بزبادي بخمسة، بريالين، بثلاثة، لا تاكل الباقي تقول غلقتها تحطها في جيبك، رد الزود. ما اخليه فسحة الزود. الله يا ابو حشر. قاك الله يا الامير. والله ما فمرتك ارجع حرام. والله العظيم. اي والله ساعة وتنتها الحين. لا هي. تعطي الجيك راسات. طرش بنا للرياض على اللكسز. فكيتني من الصغير هي من وين تحرجدني فيها. هذا يا ورد يا قلبي. وتحرجدنا فيها، ولا من جينا معاهم نطبق كنا الناس يعينونا تحتهم. مع السلامة يا امي. الله يحفظك ان شاء الله انت وامك. ايوه. وعلومك زانه، وشفت من يوم انك ترقيت زي كذا؟ ايه. ما قد ادغفك غير بالسمن والعلوم. او هذا البخصه والله. الله ينسفي في الموتر بس لا ينسفي. لا ينسفي. عزل اني رزقك وبك تجي شيخ مر يا اخوي، لازم اللحجة هذه. ولا انت في الموتر انت شيخ. شيخ خل موترك انت ذي سمن ولا انت ذي الشيخ؟ انا بروح اعوضها، ادور شيختين في الرياض. تتعب انسان تتعب. اي انا بعزز شيختي، رايح للرياض عشان اعزز. يلا والعالم منها شعبية شيختك ما هي مسلح. حساب في السيارات، في البنزين، في الواجد والبليه، قريب بعيد، الرياض اللي وراه اللي دونه، ما عندك مشكلة. انت تاخذ عني فكرة غلط، ما عاد تبى منك هرجة زيانه وهذا، تبى فلوس. انا ما دريت انا عكمها بدون يا فلوس. اخوي المجنون هو ما معه عقل. إيه؟ يجيك في الشارع يقول 5 ريال.